صارنا ساعتين ضايعين، هسه شو نسوي؟ هذا هسه نتلف، بس خلي يلقاه شارع. هذا اللي يمشي ورا ال GPS مالك ويسمع كلامك، اندل واندل واخر شيء ضيعتنا وجبتنا المكان مقطوع. شبيج؟ هذا مغامرة، استمتعي بالمنظر والاشجار. اوه، جت يا الشارع. الحمد لله، طلع طريق البيت. اوف، خلص الشحن، طفى التليفون، طلع الشحن من الجنطة بسرعة بسرعة. ماكو شاحن، بس ال wire. شكلك نسيته مو؟ اي والله نسيته. نسيت تحط ال SIM card ونسيت الشاحن ونسيت طريق رجع البيت، هو انت بقى شي ما نسيته؟ سمعتي؟ اني هسه ما انسى بابا، اني ذاكرتي اقوى من ذاكرة الفيل. هسه شو نسوي؟ انا ما عندي نت بالتليفون. اوه لحظة، عندك Honor X9d. هسه وقتك تسوي دعاية؟ شوف لنا حل، راح تظلم الدنيا. بابا، هذا Honor X9d بطاريته 8300 mAh، يعني تقدرين تشحنين بيا تليفون ثاني. لا تخافين، هذا التليفون يطلع معي ومقاوم للكسر. شوفي هسه ديشان، يلا نروح. هسه اني اعوديك واوديك الاحلى مكان. وصلنا. طبعا اني مو قلت لك، اني مثلا ناخذ ما احتاج GPS، بس وثاقي بي.